السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشكل في حوض غسالة الملابس. لو نلاحظ عند تشغيلها تدور في هذا الاتجاه بشكل جيد، وكذلك في الاتجاه الآخر تدور بشكل جيد، لكن لو أمسكتها بيدي شاهدوا لن تدور. إذن هنا أين الخلل؟ شاهدوا دائما عندما تمسكها بيدك وتشاهد هذا البرغي يدور، فاعلم مباشرة إن الخلل في هذا الجزء الدوار تآكل ويلزمه تغيير. أما إذا أمسكت بهذا الجزء وتلاحظ إن هذا البرغي الأوسط هو الآخر لا يتحرك، فالمشكل إما في الحزام يلزمه شد، أو إن الجزء المسؤول عن دوران الحوض يلزمه تغيير، لأن المسننات الخاصة به تآكلت. أما في هذه الحالة فهذه القطعة هي من يلزمها تغيير، لأننا كما نلاحظ البرغي يدور ولا يمسك بهذه القطعة. سنقوم أولا بفك هذا البرغي. ها هو. بعد ذلك نحاول رفع هذا الجزء الدوار للأعلى ومحاولة هزه من الجوانب بهذا الشكل، وها هو يخرج معنا بشكل عادي. شاهدوا الآن هذا المكان من المفروض يكون على شكل مربع، لكن أصبح على شكل دائري بسبب الاحتكاك. لو نلاحظ هنا هذا الجزء على شكل مربع، من المفروض يدخل هنا على شكل مربع لتتم عملية الدوران. سنحاول إصلاحه الآن. إذن هذا هو الجزء الدوار. لو نقوم بقلبه من الخلف، شاهدوا هذا الثقب من المفروض يكون على شكل مربع. لو نأتي بهذا الترس المسؤول عن دورانه، شاهدوا الرأس مربع، ولو قمنا بإدخاله وإدارته سيدور لوحده. من المفروض يدوران معا بهذا الشكل. الآن سنعمل على تربيع هذا المكان ليسهل علينا استعماله مجددا. إذا لم تجده يباع في منطقتك فيمكنك الاستعانة بهذه التجربة، والتي ستغنيك عن البحث عن واحد جديد. أولا نأتي بأي قطعة مناسبة. أنا اخترت أنبوب نحاسي، سأحاول قطع منه جزء. بعد ذلك سنحاول قطعه بالوسط. بعد ذلك نحاول فتح هذه القطعة بالوسط وتسويتها بشكل جيد لتصبح بهذا الشكل. الآن نأتي بالقطعة النحاسية ونحاول وضعها بجانب هذا العمود ونحاول تربيعها عليه. ها هو الآن تمكنا من تربيعها بالشكل المطلوب. سنحاول إدخالها بمكانها. ها هي تدخل وتخرج بشكل عادي. الآن سأقوم بقصها إلى نصفين، لأني بحاجة إلى نصف فقط. ها هو سأقوم بتجربته، وها هو يدخل بشكل سلس. الآن سنقوم بتحمية هذه القطعة النحاسية وإدخالها هنا. ها هو بهذا الشكل نضعها، ثم نحاول الضرب عليها لتدخل في مكانها. بعد إدخالها نحاول إدخال الترس عليها لتتناسب معه. الآن نحاول نزع الترس، وها هي أصبحت القطعة النحاسية بمكانها وبشكل مضبوط.
لنمر لتركيبها بمكانها. قبل تركيبها بمكانها سنضع القليل من الشحم على العمود الدوار بهذا الشكل. بعد ذلك نقوم بوضع الجزء المسؤول عن الغسيل بمكانه بهذا الشكل. عندما تريد نزعه نقوم بنزعه بكل سهولة. كذلك ها هو، تعيد إرجاعه ثم تعيد نزعه لا مشكل. سأعيده إلى مكانه. الآن سنجرب تشغيل الغسالة. ها هي الآن تدور، ولو قمنا بمحاولة مسكها لن أستطيع مسكها، وبهذا نكون قد قمنا بإصلاحها بالشكل الصحيح. أتمنى دعمكم باشتراك بالقناة وتفعيل خاصية الجرس. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.